السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو على الدرس ديال لا بوليتيك ايكونوميك، وهذا تعتبر من بين أهم الدروس في هاد السنة، واللي هو يمكن نجزء على مجموعة المراحل. فالمرحلة الأولى اللي غنخدمو عليها دابا فقط غنهضرو على شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك بشكل عام، وغنهضرو بالضبط على لو كاري ماجيك، اشنو هما لي زوبجيكتيف، اشنو هما لي كونترانت اللي كيكونوا في لا بوليتيك. ومن بعد إن شاء الله غادي نشوفو جوج الأنواع ديال لي بوليتيك كونجونكتوريل اللي هما أساسيين، اللي هي لا بوليتيك بودجيتير ولا بوليتيك مونيتير، ولا غادي نحاولوا نتعمقوا في كل وحده بوحدها على حده. الوغ الا جينا نفهموا اول حاجه، فلا بوليتيك ملي كنهضر على اون بوليتيك فهي سي لونسومبل ديسيزيون ديال البوفوار د ليتا. اذا قبل ما نهضر على البوليتيك خصني نفهموا واحد الحاجه، شنو هي لانترفونسيون د ليتا، شنو هما الانواع ديال لي زيتا. يعني تنهضر على الدوله ككل، كيفاش كان المنظور د الدوله، وشنو هما الاشكال اللي كيمكننا نتعاملوا بهم. الوغ الا قلنا لانترفونسيون د ليتا، ملي كنهضروا عليها، فالا جينا شفنا في الاول كاينين دي ديسفونكسيونمون في لو مارشي بصفه عامه. الحل الأول اللي كنا فكرنا فيه، اللي كنا يعني باش نشوفوا المقرر نفهموا كيفاش غادي. فالمقرر في الأول شرح شنو هو المارشي، من بعد هضر على أنه تيمكننا نديرو لا ريغولاسيون في المارشي، هضر لينا من بعد على أنه كاينين دي ديسفونكسيونمون في المارشي، منهم مثلا لانفلاسيون الشوماج، وهاد لي ديسفونكسيونمون كيخص تدخل الدولة بوغ لي ريزودغ. إذا لانترفونسيون د ليتا دونك كتعطينا علاش كتدخل الدولة، سي بوغ بكل بساطة كوريجي donc généralement les dysfonctionnements ou في نفس الوقت c'est pas seulement غير pour corriger le dysfonctionnement, mais plus que ça. Donc le dysfonctionnement est de remédier في نفس الوقت les limites de régulation par marché, les limites de quoi, de régulation par marché. دونك هادو هما الأمور الأولى اللي غادي نحاولو ناخدوهم. دونك ريغولاسيون دو مارشي، هذا من جهة. من بعد عندنا جوج الأنواع ديال ليطا، كاينة ليطا جوندارم وكاينة ليطا بروفيدونس. شنو هي ليطا جوندارم؟ ملي كنهضر على ليطا جوندارم، هي اللي عندها جوست لي فونكسيون ريغاليان. شنو هما لي فونكسيون ريغاليان؟ هما بساط ريغاليان بلوتو، دونك اون فونكسيون. دونك لي فونكسيون ريغاليان هما اش؟ هما لا ديفونس، يعني الدفاع. هذه هي الدولة، كاين اللي كيقول لك بان الدولة هذه خدمتها وكدير لا سيكوريتي وكدير اش؟ لا جوستيس. يعني ما يمكنش نتخيل راسنا في دولة ما كديرش هاد ثلاثة الأمور. يعني أنه اش؟ اون فا ايسي دو ريسترير، دونك دو ريسترينغ، دونك دير واحد لا ريستريكسيون دي فونكسيون دو ليتا في هاد الثلاثة، بلوس بارفوا لونتروتيان روتيي ولا الإلكتريسيتي ولا شي حاجة بحال هكا. دونك هذه هي تتسمى ليتا جوندار، ما سوقعاش في المارشي نهائيا، يوقع اللي بيوقع، هي ماشي شغلها، مي جوست هي خدمتها كتخدم على هاد لي 3 تروك. مي كاين عندنا سكون ابل ليتا بروفيدونس. دونك ليتا بروفيدونس دونك كتدير لونسومبل ديال لي زانترفونسيون ايكونوميك اي سوسيال. عندها دي زانترفونسيون، هادي كتدخل. دونك هي اللي كدير دي زانترفونسيون اللي هضرنا عليهم ايكونوميك، سواء على الجانب المجال الاقتصادي وحتى في المجال الاجتماعي، ايكونوميك اي سوسيال. شنو هما هاد لي زانترفونسيون كيفاش يمكننا نلخصوهم؟ اول حاجه سي لي ريسورس، لالوكاسيون ديال لي ريسورس، دو ميم لي revenus. دونك هنا عندنا لي ressources، سي بون. هنا عندنا لي revenus تا هما لا ريديستريبيسيون ديال لي revenus. يعني تتشوف دوك الموارد اللي عندها في الدولة كتجمعهم لا لوكاسيون، ومن بعد تستعملهم، ابخي كتربح فلوس. اش كدير لهم دوك الفلوس اللي كتربح؟ دونك تدير لا ريديستريبيسيون ديال لي revenus على من؟ على كاع لي سيتويان ديال ليطا. هذا من جهة. دونك هذيك باش ناخدو هاد المعطى. اي دو ميم ملي كتكون شي أزمة، بحال شفنا مثلًا المغرب فاش كانت الأزمة كورونا، دونك كانوا داروا واحد الصندوق بقاو كيعطيو الناس الخلاص وهذا. دونك لا stabilisation donc de quoi? De la conjoncture. La stabilisation de la conjoncture. دونك هذا هو الدور الثاني اللي يمكننا ناخدوه بالنسبة لهاد l'état. دونك سوا l'allocation des ressources, la distribution des revenus et la stabilisation des conjonctures. هاد الأسئلة كيمكن يتحطوا فاش في GQCM، كيمكن يتحطوا بارفوا في الكور. كيخصك تكون فاهم ما معنى شنو هي ليطا جوندارم، شنو هما. دونك ما توقعش بأنه ما يمكنش يتحطوا. ميم في العام الفايت في الامتحان
في الامتحان ديال في لا بارتي الشوماج بطبيعة الحال تحط السؤال ديال اشنا هو لو ديسفونكسيونمون ديال المارشي دو ترافاي، وكاينين دراري ما جاوبوش بقاو تيفكروا في اجابات اخرى بكل بساطه كان الجواب هو الشوماج. دونك ما خصناش نعودو نساو هاد لي كا. دونك لي بوليتيك خصنا نفهموا بانهم السياسه ديال الدوله كتكون فيها جوج الحالات ستركتوريل، وهذه ملي كتسمع ستركتوريل راني كنهضر على لو لون terme. وملي كنهضر على conjoncturel لحظية سي لو كور terme، يعني structurel كتقاد واحد المخطط بحال المغرب مخطط الأخضر وهذاك، دونك كتخدم على شي حاجة على المدى البعيد وتتوقع نتائجها من دابا 7 سنين 6 سنين 8 سنين ainsi de suite أو أكثر أحيانا. à court terme كتكون شي أزمة كيكون شي مشكل كنفكروا أننا نحلوا داك المشكل بأسرع وقت. إذا أشنا هما لي كا بحال هنايا هادي تلقاوها فاش في لي بوليتيك agricole مثلا industriel ديال التعليم حتى هما كيدخلوا في هذا الإطار. ملي تنهضروا على conjoncturel هنا كيكون جوست غير l'ajustement يعني كنقادو جوست une activité l'ajustement d'une activité par exemple économique يعني تيخصنا شنو نقصدو بلاجوستمون ديال l'activité économique. يعني مثلا لو تو دو شوماج نهبطوه، لو تو دانفلاسيون سوا نطلعوه سوا نهبطوه، لو تو دو كرواسونس يتزاد سي بون. وهنا ان شاء الله باقي في الكونجونكتوريل غادي نتعمقوا مع جوج لي بوليتيك اساسيين اللي هي لا بوليتيك بودجيتير ونشوفوا كيفاش كتعامل الدوله في هذا لوكا، ولا بوليتيك مونيتير. قبل ما نكملوا كاين سكون ابل لو كاري ماجيك. دونك ملي كنهضروا على لو كاري ماجيك سي بون. الوغ لو كاري ماجيك نورمالمون اشنا هو كاين واحد ليكونوميست سميتو كالدور بالاشاره انه سي ان كينيزيان، يعني كيتبع كينز في لا تيوري ديالو في الافكار ديالو، بانه كيقول لك سي لا دوموند هي اللي كتاثر على باش ما كانت لا دوموند راه غادي يكونوا لي زوفر دونبلوا. هكا كيفكر كينز. دونك تا كالدور غادي في هذا لو سونس، وتا هو جا معاه في لا ميم بيريود. جا هو يدير واحد لو كاري تيتسمى لو كاري ماجيك. جا هو ياخذ هذوك لي زاغريغا ولا دوك لي فاكتور ماكرو ايكونوميك اللي غادي يمكن نحتاجوهم، اللي يمكن نحكموا بهم على قوة الدولة اونتر اوتر، لان الكاري ماجيك عنده دي ليميت مثلا بانه ما تيشوفش البيانات ديال لي بيرسون. دونك سي جوست تيهضر على الدولة شحال لا برودكسيون ديالها، شحال السولد كوميرسيال، شحال لو طو دانفلاسيون. كيفاش كيخدم هذا لو كاري ماجيك؟ كيكونوا فيه 4 اكس. ردوا البال ما عندوش علاقة بالمعلم الرياضي، لا علاقة لا بالمعلم الرياضي، عنده مبدأ اخر هو. اش يقول لك في هذا لو كاري؟ كيحاول انه يرسم ان كاري بحال هاك، كيرسم مثلا بهاد لا كولور بحال هكا، كيترسم واحد لو كاري. باش ما كان هاد لو كاري كبير، باش ما ان ليطا ديال ليكونومي في ليطا ديال ليكونومي راها مزيانه، كيمكن نقارنوا به في نفس الدوله عام مثلا مع عام. مثلا المغرب في 2020 مع المغرب في 2019، الا كان الكاري كبر في 2020 سادير راه كو لا سيتوياسيون اي بوكو ميو اي ميور كو لا سيتوياسيون فاش في 2019. اولا نقارن به في لا ميم بيريود دو زيتا. يعني مثلا في 2020 بدنا نقارنوا المغرب مع دولة أخرى، دونك تدير المغرب والبي إكس وكتخدم هكا بهذا الشكل. اش كيكون في هذا الكاري ماجيك؟ فيه كي قلنا 4 اكس، مي ماشي بلي زاكس ماتيماتيك اللي كنعرفوا. كيكون فيه لو طو دو كرواسونس في الفوق، كيكون فيه لو طو دانفلاسيون. جو رابيل العام فيه تحت في الراتراباج وكنت حتى شي اعوام قبل. دونك تحط الكاري ماجيك كيتحط اوغوزمون كيحطوه مرسوم وكيقول لك فقط دير لابريسياسيون لانتربريتاسيون. حنا نهضروا على نيت دابا. دونك كيفاش كيخدم الكاري ماجيك باش تفهموا لا لوجيك ديالو؟ كاين في الفوق الطو دو كرواسونس اللي عنده علاقه بالبي اي بي بطبيعه الحال. كاين لو طو دانفلاسيون اللي هو l'augmentation du niveau général ديال لا كونسوماسيون. كاين لو سولد كوميرسيال، وكاين لو طو كوميرسيال. جو رابيل دونك فيه لو طو كرواسونس ما تيتقابل مع لو طو دانفلاسيون، وفيه لو سولد كوميرسيال يعني اللي عنده علاقه بالاكستيريور لي زيكسبورتاسيون مع لي زامبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون. عاد كاين عندنا لو طو دو شوماج. دابا واحد السؤال صغير، ملي تيكون لو طو دو شوماج طالع، يعني ملي تنقول طو دو شوماج فيه 12 15، واش حاجه زينه ولا حاجه خايبه بالنسبه لنا في ليكونومي؟ بطبيعة الحال لوجيكمون حتى واحد ما غيكون فرحان يكون عندنا شوماج كبير، دونك حاجة خايبة. شنو هو البرانسيپ اللي مهم في الكاري ماجيك؟ كيقول لك بأنه باش ما كان داك الفاكتور خايب، القيم اللي كيمشيو لشي بلاصة خايبة هما اللي كيكونوا قراب من لو سونتر. بحال دابا الشوماج لاحظتوا هنا يعني لو طو دو شوماج ها هو، ولو سولد كوميرسيال ها هو. دونك هادو كلهم اون بورسونتاج، يعني كاع لي فالور اللي كتشوفوا هنايا راه كلهم دي فالور اللي هما اون
بورسونتاج. الا جيت هضرت على لو طو دو شوماج باش ما كان كبير، باش دونك لاحظتوا انا اش داير 3 6 9. علاش؟ حيت لي فالور لي زوينين في لو طو دو شوماج هو انه باش ما بعاد، لان حنا اش قلنا الكاري ماجيك باش ما كان الكاري كبير. هو غيالمون سي با ان كاري مي اون لابيل كاري. دونك باش ما كان كبير هاد لو كاري، باش ما اوتوماتيكمون كانت ليكونومي مزيان. اذا لو طو الشوماج متى تيكون مزيان؟ الا كانوا قيمو صغار. داكشي علاش غنلاحظوا بان القيم اللي قراب من السونتر هما 9 6. باش ما انا كنبعد كنلقى 3 ولا نمشي بنامبورط كيل باغيم. ما كاينش قاعده في الباغيم ولا في هذا، دونك خدم لي فالور لي بيجيوك بلو سامبل. بالنسبه للطو دو كرواسونس، هنا العكس. لو طو دو كرواسونس الا جينا نشوفوا لو سولد كوميرسيال بعدا، لو سولد كوميرسيال بالعكس هو يمكن يكون بوزيتيف يمكن يكون نيجاتيف. داكشي علاش غنلقاو -4 مثلا -2 0 2. ولكن هو باش ما كان صغير لو سولد كوميرسيال باش ما كانت الامور خايبه، عكس لو طو دو شوماج. وباش ما كان كبير باش ما كانت الامور مزيانه. داكشي علاش القيم الكبار كيكونوا بعاد والقيم الصغار كيكونوا قراب من لو سونتر. لو طو دو كرواسونس يعني البي اي بي باش ما كان كبير باش ما كان حسن. داكشي علاش هنا دو ميم كنلاحظوا بان القيم طالعين 1 2 3 في الفوق. ودو ميم لانفلاسيون باش ما كانت لانفلاسيون كبيره باش ما كانت الامور خايبه. داكشي علاش هنا غادي نلاحظوا بانه بادي من 5 4 3. دونك هذا هو لو كاري ماجيك. اشنو هي لابريسياسيون ديالو؟ بلوس كو لا سيرفاس ديال هذاك لو كاري اي est grande, donc automatiquement on peut dire que la situation économique est meilleure. باش ما كانت كبيرة هذيك la surface ديال le carré magique باش ما كانت la situation économique meilleure. On complète. هنا اشنو هما دابا لي 4 objectifs ديال la politique conjoncturelle. اي politique conjoncturelle غيكون عندها 4 اوبجيكتيف، 4 الاهداف هما اللي بهم كتقاد. ساشون كو هذا ما كيعنيش ليا البيانات، لان هاد لي فاكتور الا كانوا مزيانين كاينيش البيانات ديال الناس. ماشي الناس بالدرجه الاولى راه عايشين بخير ولا مزيان. دونك المهم غير هادو دي فاكتور ماكرو ايكونوميك اللي كيهضروا على ليكونومي دون مانيير جينيرال. يعني بارفوا كيمكن نلقاو في الوقيته ديال اون غير ويكون طالع يقدر يهبط لو طو دو شوماج لان الناس ماتوا، ولا كاين بزاف العوامل اللي كتغير في هاد لي كا. دونك لومبلوا كذلك. يمكن تكون الحرب تؤدي الى ان البي اي بي يطلع، لان لا كونسوماسيون يمكن تزاد وبزاف لي دون. الوغ اول حاجه هو لا كرواسونس ايكونوميك، ثاني حاجه هو لا سيتوياسيون دومبلوا، ثالث حاجه هو لا ستابيليتي دي بري. اذا هذه مرتبطه بالشوماج، هذه مرتبطه بالانفلاسيون، هذه مرتبطه بالسولد كوميرسيال، ليكيليبر دي سولد كوميرسيال افيك ليكستيريور. كاينين دي كونترينت. تتبيت قاد حاجه تتبيت قاد حاجه من هاد الربعه كتخسر واحده اخرى. مثلا الا جينا بيان نشوفوا لا بروميير كونترينت، منين غتجي تقول باش بور انكوراجي لا كونسوماسيون اش غادي نديرو نورمالمون؟ غادي نهبطوا لي بري. دونك ملي غنقصوا لي بري، دونك اوتوماتيكمون اش كيوقع؟ لي بري كيهبطوا، تينزلوا لي بري. اش كيوقع هنايا؟ لي برودكتور تا هما كيوليو ريدكسيون دو. دونك تا هما تيكون عندهم ان donc seront découragés. Donc les producteurs تيكونوا découragés، ما باقيش يبيعوا ينتجوا لان ما بقاوش كيربحوا بزاف. والا ما بقاوش كيربحوا بزاف ما باقيش غادي ينتجوا بزاف. دونك اوتوماتيكمون لا برودكسيون اش كتهبط. الشيء اللي كيعطينا بانه لا برودكسيون هبطات، يعني الناس ما بقاوش خدامين. دونك اوتوماتيكمون الشوماج كيطلع. دونك الطو الشوماج كيطلع. اذا اش وقع؟ حنا قلنا بينا نقادو شويه نقصوا على ثمن الاثمنه المنتوجات. ملي نقصنا الاثمنه المنتوجات فالشركات اوتوماتيكمون دوك اللي تينتجوا لقاو راسهم بان ما بقاوش كيربحوا بزاف. الوغ اوتوماتيكمون اش غيديروا؟ غينقصوا من لا برودكسيون. باش نقصوا من لا برودكسيون ستادير فرص عمل كتنقص هذا. دونك لو شوماج كيطلع. هادو تيسموا دي كونترينت، يعني كونتراديكسيونيل ما كيمكنش يخدموا. والا كان طو دو كرواسونس طالع، الا كطلع لو طو دو كرواسونس خدمنا حتى طلعنا لو طو دو كرواسونس، كيوقع فيه واحد المشكل، هو ان لا دوموند و لا كونسوماسيون كطلع. وملي كطلع لا دوموند و لا كونسوماسيون فلي زامبورطاسيون كيطلعوا، يعني من على برا. دونك اوتوماتيكمون شنو يوقع؟ لو سولد كوميرسيال، يعني انه ملي تولي دوموند كثيره كنوليو نجيبو منتوجات من السوالف، ما تيبقاش اكتفاء ذاتي، كنوليو كنجيبو منتوجات من على برا. يمكن توقع ميم انفلاسيون ميم. دونك لو سولد كوميرسيال شنو كيوقع ليه في هذه الحاله؟ كينزل. اذا هادو كيتسموا دي كونترينت ديال لي بوليتيك. خصنا نردوا لهم البال. داكشي علاش ماشي من الساهل انك تقاد اون بوليتيك ايكونوميك بشكل عام، او لا دوك الملاحظات اللي كنقولوا ديما على السياسات ديال الدوله. راه كاينين بزاف ديال لي كونترينت اللي ما كيخليوناش نخدموا بهم بشكل بسيط. الوغ كاينين لي زوبجيكتيف اللي هما كومباتيبل كيتلاقاو. هما هما لا كرواسونس ايكونوميك الا طلعت كومباتيبل مع ان لو طو دو شوماج كيهبط، يعني تخلقوا فرص عمل. كذلك كاينه لانفلاسيون. الا هبطت لانفلاسيون، لو طو دانفلاسيون هبط،
فautomatiquement يعني أنا ما بقاش تضخم، يعني ما بقاش une demande كبيرة، c'est-à-dire automatiquement بأن le déficit extérieur حتى هو كيهبط، هادو كيتسموا إيش؟ compatible، يعني إلا هبط هذا كيأثر وكيمشيو تيمشيو دوك les objectifs parallèles، ولكن في نفس الوقت لا croissance ما عمرها دونك لاحظتوا لا croissance كتلاقى مع الchômage، ولكن ما عمرها ما كتلاقى مع l'inflation. une fois كتكون une croissance économique دونك حتى l'inflation كطلع، وحنا اش قلنا بأن الهدف ديالنا هو لا stabilité ديال les prix، إذا l'inflation كتمشي مع لا croissance économique، بقات croissance économique قوية automatiquement l'inflation حتى هي تتزاد. كتشوف مثلا ملي كتشوف الدول اللي هي متطورة مثلا في أوروبا ولا دول أخرى كتلقى بأن ثمن الخبزة في المغرب عندنا درهم، ولكن كيما ثمن الخبزة يمكن يوصل 13 درهم أو أكثر في فرنسا ولا في d'autres pays. De même حتى la croissance إلا طلعت la croissance économique c'est-à-dire الدولة ولات عندها une production، ولات كتصدر ولات دير des exportations، donc automatiquement حتى comment on peut dire le déficit extérieur donc اش يوقع ليه غادي اش ينزل بطريقة أو أخرى، donc ما تيبقاش un déficit بالعكس يولي واحد l'excès في هاد لو كا في la balance extérieure. Donc ça y est c'est tout بالنسبة لهاد la partie qui concerne juste أننا نخدموا على la partie الكل. Donc je vous remercie et à une prochaine séance إن شاء الله pour continuer des exercices اللي تحطوا في هاد la partie إن شاء الله la prochaine fois. Merci et à la prochaine إن شاء الله.